التقرير. ومعنا في هذه الفقرة موسيقار متميز علم نفسه بنفسه العزف على آلة الكلاسيك جيتار، وهو أول من قدم فيديوهات تعليمية للكلاسيكال جيتار بالعربي، وأيضا أول عازف كلاسيك قام بتأسيس قسم كلاسيك جيتار في رابطة الموسيقيين السعوديين، حتى أضيفت إحدى معزوفاته على موقع جيتار 99. بالرغم أن آلة الجيتار كلاسيك هي من أصعب الآلات لما فيها من تقنيات معقدة، إلا أن ضيفنا الأستاذ عادل الزهراني لديه إحساس مرهف ورائع، حيث قام بإضافة بصمة جميلة على كل أغنية يعزفها. وقد مارس الفنون التشكيلية وهو عضو أيضا ببيت الفنانين التشكيليين، وكان قد حصل على عدة جوائز وشهادات تقدير. دعونا نرحب بضيفنا الموسيقار العازف عادل الزهراني. أهلا بك أستاذ عادل. أهلا وسهلا، شكرا لاستضافتي في برنامجكم الجميل. الله يحييك. يعني فنان تشكيلي لا عجب أن تتحول للميوزك للموسيقى، لأن كلاهما مكمل لبعضهما. نعم. فالألوان ترقص والأوتار أيضا ترقص بين أناملك في كل الحالتين، في كلتا الحالتين. والريشة تعزف على اللوحة والريشة تعزف على الأوتار. تماما تماما، هناك ريشة وهناك ريشة. طيب، هذا التعلق بالموسيقى هل كان منذ نشأتك، منذ طفولتك، أم أنك اكتشفت هذا العازف لاحقا عندما كبرت؟ لا طبعا، هو أي فنان لابد ما يتولد هو فنان. نعم. سواء عرف ولا أهل قلبه. هي موجودة، هي موهبة وهبة. نعم. من الله سبحانه وتعالى موجودة لدى الإنسان. أكيد. نعم. فأكيد أنا من الطفولة لي كان ميول واهتمام بالموسيقى والأشياء هذه، بس في مجتمعنا صعب إنه كانوا الناس يلتفتوا للطفل إنه إيش هو عنده عشان يوجهوه. بالضبط. فكنا نحن ذيك ويمكن كمان لو انك قلت موسيقى حيوقفوك عن الموضوع، يعني حيمنعوك. اي لا، شوف لك حاجه ثانيه. اي شوف لك حاجه ثانيه بالضبط. بس انا من حظي انه الوالد الله يرحمه كان هو برضه اديب وشاعر وعضو في نادي الطائفه الادبي. نعم. رحمه الله عليه. فكان عنده يعني فهم للموضوع ده وتقبله. نعم. بس كانت عاد في البدايات كانت عود. نعم، كان عود. اي لانه اي احنا هنا صعب انه نفهم او نسمع ذيك الايام ايش كلاسيك ولا ايش جيتار، حتى ما كنا نشوفه ولا حتى في التلفزيون. اللي بين يدينا كان العود، هو اللي متواجد، هو اللي بنشوفه يعني. بالضبط بالضبط. اي فكانت بدايات منه الى ان مؤخرا، يعني ولو انه كان متاخر شويه، بس لقيت اللي انا ادور له من طفولتي يعني. اي اللي هو الكلاسيك جيتار. ما زلت ترسم استاذ عادل؟ انا توقفت من فتره عشان تركيز الدراسة كنت والاهتمام بالجيتار. بس طبعا صعب انه الواحد يوقف شغلة زي الفن التشكيلي، خاض فيها وخذ جوائز وشغلات وكنت احبها كثير. نعم. وخاصة التجريد من في الفن التشكيلي اقرب للموسيقى من اي شكل ثاني من الفنون يعني. نعم. لأن الموسيقى هي صوت أو فن مجرد، أكثر فن مجرد هو الموسيقى. صحيح. الفن التجريدي أكثر فن في موسيقى. صحيح، مزبوط. فبجهز لمعرض، فكل ما لقيت وقت ما زلت تمارس الرسم، ما زلت تعيش هذه نعم القصة. وبخطط لأني أعمل أول معرض حيكون لي. نعم. حيكون في كثير من الموسيقى ويمكن أعزف في المعرض، حيكون إن شاء الله. مارست العزف على الجيتار كما قلت لي، كانت لربما صدفة قادتك إلى هذه الآلة. حدثنا عن متى التقيت بالجيتار لأول مرة؟ هو اللقاء كان من خلال الموسيقى الكلاسيكية قبل الجيتار. نعم. لأنه أنا أفتكر وإحنا صغار كان في برنامج في إذاعة الرياض اسمه البيت السعيد. نعم. يجيب لك موسيقى تشايكوفسكي. ذكرتنا فيها. أيوة. فعلا. أيوة. كان كل صباح الساعة 10 تحضر. أيوة. كونشيرتو رقم 1 للبيانو تشايكوفسكي. فكنت أهتم إنه آجي أسمع دي الموسيقى، ما أعرف وش هي يعني. أيوة. بسمع بيانو مع أوركسترا وشغلات ما نفهم. كنت بس أسمع المقدمة وخلاص وأروح. أيوة. هذا صغير طبعا. واستمر البرنامج لقريب أعتقد.
فلقيت انه اهتمام دي الموسيقى، حتى كنت اسمع مقدمات اغاني ام كلثوم اكثر لانه فيها موسيقى برضه. نعم. الى ان بالصدفه طاح في يدي سي دي كده لعازف اسمه بيبي روميرو كلاسيك جيتار. اول مره طبعا اسمع كلاسيك جيتار قبل فتره قريبه يعني. ف يعني اندهلت من الموسيقى دي، قلت هذه الموسيقى اللي ابغاها. بس المشكله انه لقيت انه الجيتار ما فيش احد يعزف بالشكل هذا يعني. نعم. هنا ولا سمعت ولا شفت ولا. فبدأت ابحث واحاول واجرب صح وخطا، ولا زلت في مرحله اني اطور. يعني هو كثير من العازفين بيتعلموا جيتار ولكن ما بياخذوا مدرسه يتبنوها كما فعلت انت. يعني انت تبنيت المدرسه الكلاسيكيه، ابدعت فيها وسرت فيها حتى انجزت الكثير. هل تعتقد انه اتباعك للمدرسه الكلاسيكيه قد يدعمك في فهم الموسيقى بشكل كامل؟ طبعا، لانه نحن نتكلم عن ارقى اشكال الموسيقى. نعم. واكثرها تعقيد واكثرها تطلب للثقافه وللتذوق وللفهم يعني. نعم. انا متاكده انك انت مررت على كثير من المدارس العالميه، نقل من الاسباني الى الايطالي روميرو، هذا واضح انه من الاسم كذا اسباني، وايضا هناك الايطالي لديهم ايضا المعزوفات الرائعه. في الكلاسيك ميوزك. نعم. الايطاليين هم الاساس، حتى معظم المصطلحات في الموسيقى ايطاليه تلاقي. ايطاليه. نعم. يعني انت مررت على عدد من المدارس الموسيقيه، يعني هذا الزخم الذي اكتسبته من هذه كيف استطعت أن توظفه أنت في موسيقاك؟ في الأخير أنت اللي بيعزف جيتار هو حيعزف موسيقى متعددة الأصوات. نعم. مثل البيانو، يعني أوركسترا صغيرة مثل ما وصفوا بيتهوفن. نعم. فبالتالي أنت فهمك للموسيقى الكلاسيكية والسيمفونية واستماعك لآلات الأوركسترا هي تخدمك في فهمك للموسيقى اللي مكتوبة للجيتار، لأنها مش موسيقى حقت صوت واحد زي الفلوت الكمان فضروري إنه اللي يعزف كلاسيكال جيتار إنه يكون عنده فهم للمدارس والمراحل الموسيقية عموما. أكيد. إحنا وصلنا إلى النوتة الموسيقية، كثير من العازفين لا يعرف كيف يكتب نوتة موسيقية. نعم. هل مررت أو هل حاولت أن تتعلم كتابة النوتة الموسيقية لتدعم عزفك؟ الكلاسيكال جيتار أو الموسيقى الكلاسيكية بدون نوتة ما حد يقدر يعزف يعني، لأنه بدك تقري كل الأصوات يعني، ما هو لحن أحفظه زي الموسيقى العربية مثلا أو الجاز أو ذا خلاص أو ارتجل. نعم. ما في مجال إلا إنك تكوني تقرأي نوتة عشان تقري القطعة مثل ما كتبها المؤلف. نعم. بأصواتها بالهارموني اللي فيها. صحيح. فهذه صعوبة ثانية لأنه ما فيش تعليم نوتة. اضطريت برضو إني أتعلم نوتة ووصلت لمرحلة إني أقدر أقرأ القطع. جميل. اللي أنا في المستوى اللي وصلت له يعني. نعم. والحكاية تحتاج وقت برضو جهد طبيعي. احنا حابين نسمع أستاذ عادل حاجة، يعني اختار لنا حاجة من المدارس العالمية. هو شوفي، أنا توي بتكلم معك عن تعدد الأصوات مثلا. مثلا القطعة هذه اسمها ريكويردوس دي لا لامبرا. فيها أول شيء قصة القطعة دي، هذه قطعة كتبها المؤلف عن ذكرياته في غرناطة، لأنه هو عاش فترة هناك مهمة من حياته، فكتب القطعة دي فيها تذكر وكده. فالقطعة دي تبدأ وتنتهي بصوتين، يعني لحنين ماشيين طول الوقت. هتلاقي إنه في لحن في البيس ويتغير طبعا وأسفل، هذه لحنين هتخش مع بعض طول القطعة زي ما هنشوف.